عظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجمال بكمال الجمال تعظيما وتقديرا المتفرد بتصريف الأحوال على التفسير والإجمال تقديرا وتدبيرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين ذميرا وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا الذي أرسله الله إلى الإنس والجن بشيرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله الحق العظيم الذي نزل القرآن الكريم من شهر رمضان هدى وتذكيرا صدق الله الحق العظيم الذي سن الدين وشرع ونور النور وشاشا ولا إله إلا هو جعل السماء سقفا بدون أمن أمر رفع والأرض بساطا وضع صدق الله العظيم الذي دبر الدور وقدر المقدور وصرف الأمور وعلى مواد الصدور وأنزل القرآن هدى ونور صدق الله العظيم الذي عذب رتبا وعلى فامتنع وذل كل شيء لعظمته وقدع صدق الله الحق التواب الغفور الوهاب الذي قدر لعظمته الرقاب ولا نطلق كرسيته الشدائد السلاب يسبح بحمده الرب والساب رب الأرباب ومنزل الكتاب وهادم الأحزاب ومسبب الأسباب لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه المآب صدق الله الحق الواحد القهار لا mina bɛ fɔ ala kosɔn quoi صدق الله الحق الواحد القهار العظيم ذي الجلال والإكرام والعظمة والإنعام الكريم الذي من بكنفه على من شاء من عباده القيوم الذي لا يغفل ولا ينام إلهنا تفضلت فأمت أفضالك إلهنا غفرت فتكامل إحسانك جل جلالك تعاليت في دلوك وتقربت في علوك أنت الأول والآخر والظاهر والباطن أنت الواحد الأحد الفرد الصمد لك قد من سجد وزل من وجد إلهنا كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولاه الملك وكيف يدعوك للحاجات من ينساك عند الشهوات لولا فضلك إلهنا من إليه نقصد وأنت وحدك المقصود وإلى من نتوجه وأنت وحدك الموجود ومن ذا الذي يؤتي وأنت صاحب الجود ومن ذا الذي نسأل وأنت رب المعدود اللهم قد جئناك بجمعنا المتوسلين وببابك لا وعلى آدابك سائلين فلا تطردنا خائبين واغفر لنا ذنوبنا أجمعين واقبل عذرنا واجعل سعينا مشكورا وعملنا مغفورا وآتك ركابنا ووالدينا والمسلمين أجمعين من النار اللهم اجعل لنا الموت غير غائب ننتظره والفضل خير بيت الذي نؤمره واجعلنا بعده خيرا لنا من برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علينا في
قبورنا النور والبراءة والسرور وأجزنا بالإحسان إحسانا وعن السيئات غفرانا اللهم اجعلنا في هذا القرآن مصدقين وفيما عندك إلى أنا راغبين ولرحمتك يا مولانا طالبين وعن السيئات هاذبين ومن المحرمات بعيدين ومن عقابك خائبين واشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والأبرار والصالحين ولكن مسلم مدينة مسلم مدينة الجنة مسلم كاين توكي مسلم أمومين سيد لا إله إلا الله أمبلي والله نيجا وفكر لا والله no anguno atika ba wala ngo mbi muso mai mariama tu kai sai na mariama tu kai isa ba so tu kai ni kai na plan ni kuma plan ko na koroli wala muso le kembe wala mais muso langa muti le premier wulu tu kai mais abita muso